فل. طبعا اليوم انا احلى يوم بحياتي، اليوم راح اخطب، راح اتقدم ان شاء الله بخطوبه، ان شاء الله تعدي بسلامه. اسكن هذا يروح وياي، ليش ما اخابره احسن؟ نخابر خابر كريم، ماكو غيره. الو، السلام عليكم. شلونك اخ كريم؟ شلونك زين؟ الله يسلمك، الحمد لله. والله اخ سليم بدون ما اطول عليك، طبعا انا اليوم رايدك بموضوع كلش مهم. اي كلش مهم الموضوع. اي والله رايد اتقدم على بنيه انا احبها، فاريد اتقدم عليها بخطوبه، فاريدك وياي ولازم تجينا هسه ضروري. يلا انتظرك، حضر روحك، يلا اخي. هلا بيك، يلا bye bye. هسه غير يجي هذا راح تصير دنيا العصر وهو بعده ما جاي. يا الله ننتظر. يا الله يا الله. اهلا استاذ كريم. شلونك؟ شلونك؟ تفضل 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 استاذ كريم. شلونك؟ طبعا انا اليوم البركة، اليوم طبعا رايدك رايد بداعتك وياي اليوم، اليوم لازم نروح نخطب. بيا خير. اشكرا شكرا، تسلم يوم لك ولو انت متزوج يخلصك من كرور ابنك. يخلو بعد ما اوصيك، اريدك تسال على الحاضر الغايب الترتيبات. وين عرفتك؟ هاي تعرفت عليها بالفيس. شايفك؟ لا والله بس صوتها كلش عجبني وكلش حلو. من خلال معرفتي بهالكلمات فانا شنو لهذا السبب راح اتقدم عليه. اي اظن ما دوري. جايك جايك. يا اهلا وسهلا، وعليكم السلام. اهلا وسهلا عمي. شلونك زين عمو؟ تفضل تفضل تفضل. يا عاش. يا اهلا وسهلا. يا اهلا وسهلا بكم، ان شاء الله تكون. تفضل تفضل تفضل. اهلا وسهلا، تفضل تفضل. بيت بيتكم. تفضل. اهلا وسهلا. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا الله. استريح استريح. يا الله. يا استريح استريح. استاذ كريم. الله بالخير. الله بالخير والعافية. الله بالخير، تسلم عمي. اهلا وسهلا، شرفتونا، جاتنا البركة. اقول لك شلون راح تبدي بالسالفة؟ والله ما ادري، انا اول مرة. والله انا لازم ابدي بيها، اول ما تبدي بيها اسال على الحاضر الغايب، بعد هاي انت تعرفها. اي اعرف. بس هم على كيفك شوي شوي بعدين انا. شو يشربون؟ والله عمي تسلم، احنا ما جايين هسه مو وقت شرب، احنا جايين على اشغال نفضهم ان شاء الله نمشي. اتشرف بكم، على راس اخليكم، ايش تطلبون انا بخدمتكم. انت الشرف ابو جاسم، تسلم، انت انسان طيب وحكيم. من خلال بنتك، اقصد من خلال معرفتي بيك اكتشفت بيك يعني اشياء كلش حلوة. والله يحفظك ان شاء الله ويديمك. الله هذا كريم جبته وياي صديقي. اهلا وسهلا بك. عمي احنا جاي نخطب بنتكم ولبننا. شو هيك كبر؟ شو تسوي؟ دخل. اي شيء عادي ما يخالف، اهلا وسهلا. بس اريد نعرف السالفة، شلون تعرفت علي؟ انت طالب؟ والله عمي صراحة انا بنتك تعرفت عليها من خلال فيسبوك، ما راح اكذب عليك. تعرفت عليها واكتشفت بيها يعني اشياء حلوة واخلاقها كلش حلوة، وان شاء الله تصير من قسمتي وبحيل الله. ان شاء الله. رحمة الله على والديك. كريم قل له على الحاضر والغايب ايش قد؟ قل له يلا. عمي الحاضر والغايب ان شاء الله ايش قد؟ بعد عمك احنا ما بيناتنا حاضر وغايب، وتعرف انت بنتي عزيزه علي والوحيده، وبعد تم تعرف شو اسمك؟ علاوي. علاوي. اهلا وسهلا بك، عاشت بيك اكثر. بعد انت تعرف كل زين، هي الوحيدة عندنا. صحيح حقك. اي يعني نسويها بيني وبينك 20 ب 20. اي عادي عم عادي. شنو؟ لك شنو عادي؟ ماشي انت. منين تريد تهبسني؟ انا منين انا؟ تحية. تريد تبليني انت؟ تبليني قمراتي؟ شو تسوي؟ لا يا لا طيح مني طيح مني، انا بجيبك وياي. عمي ان شاء الله 10 ب 10 وتصير خير ان شاء الله. يلا ان شاء الله، ان شاء الله تصير خير. يلا يا زهراء جيبي لنا شاي، تفضلي رجلك. يا الله، راح اشوفها، راح تجي زهراء. يا الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هاي شنو هاي؟ لك هاي شك ما هاي؟ ليش متى؟ لك هاي دا يسحق عليها شغل، ما راح تستعدل. ليش ما تاخذها؟ شاخذها. انا ما اريد، لا، ما اتزوج، ما اتزوج على مكرر. لا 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 لا، لا تبليني. هاي شفتوا بنتي، بعد انتم شو تقيسون؟ احنا مقدمتكم. يا. اتصل عليه، اتصل عليه بسرعة. انا مرخصتك بس اريد اتصل. عرفت. الو، هلو حمودي. شنو؟ انت صديق تحكي؟ عمتي تخربطت. عمتي تخربطت. اي زين زين زين، هسه جايين. زين زين، هسه هسه بسرعة جايين. هلا بيك، هلا بيك. الو، الله وياك. سلامات، خير، شكو صاير؟ والله يا عمي شو اقول لك، عمتي توفت، وبعد هذا قضاء وقدر، واحنا ان شاء الله غير مرة نحاول نجي. شلون؟ شنو ما شنو؟ خالتك توفت ما ادري شنو؟ عم تقول يا الله احنا بالقوة جايبين عصير بالدين، ايش تحكي انت عمي؟ بعد عمك ايش تحكي؟ معاول يجينا واحد يخطب بنتي، وبنتي كسعة تجي ما ادري شنو. بعد شنو اليوم تحطون من ما تاخذون بنتي؟ اقعد يلا اقعد. تعال تعال، وين رايحين؟ وين وين؟ وين وين؟